السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في حلقة جديدة من دورة الأجهزة الدقيقة. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن مبادئ قياس الضغط، وهنصنف أجهزة قياس الضغط حسب مبدأ عملها إلى أجهزة سائلية، أجهزة زنبركية، أجهزة منفاخية، أجهزة غشائية، أجهزة مكبسية، أجهزة كهربية. الأجهزة السائلية وهي تتميز ببساطة تركيبها ودقتها، وتستعمل في تدريج ومعايرة ومراجعة الأجهزة ذات النظم الأخرى، وفي قياس الضغوط العالية والمنخفضة والتخلخلات وفروق الضغط، وكذلك قياس الضغط الجوي. البارومتر هو من اختراع العالم الإيطالي تورشيلي، ويستخدم في مراكز الأرصاد الجوية لمعرفة التغيرات في ضغط الهواء، وكثيرا ما تعني هذه التغيرات أن الطقس سيتغير. ويمكن استخدام البارومتر أيضا لقياس الارتفاعات المختلفة، حيث يقل الضغط الجوي كلما زاد الارتفاع. وزي ما حضراتكم شايفين، هو فكرة الجهاز بسيطة جدا. هو عبارة عن أنبوب زجاجي مفرغ من الهواء مملوء بالزئبق، وهو وعاء مملوء بالزئبق. كلما زاد الضغط الجوي زاد ارتفاع الزئبق داخل الأنبوب، كلما قل الضغط الجوي انخفض ارتفاع الزئبق في الأنبوب. ومعانا اليوتيوب مانوميتر، وهو أنبوب على شكل حرف يو، مزود بفتحتين، فتحة للمائع المراد قياسه وفتحة أخرى على الضغط الجوي. ومعانا فيديو توضيحي لليوتيوب مانوميتر. الأنبوب بيكون مملوء بسائل عبارة عن مية أو كحول أو زئبق. في حالة ارتفاع الضغط بيبدأ منسوب السائل في الارتفاع. في حالة تعادل الضغط وده شكل في حالة التخلخل. والجهاز فكرته بسيطة، تقدر تعمله عندك في البيت. وده في حالة استقرار الضغط أو الضغط الجوي. بوردن تيوب يعمل على مبدأ وجود أنبوب منحنية على شكل قوس، غالبا يتغير شكلها بالتمدد أو الانكماش تبعا لتغيرات الضغط الداخلي والخارجي المتعرض له، حيث تكون إحدى نهايتيه مفتوحة وهي التي تتعرض للضغط، والنهاية الأخرى مغلقة. وبتطبيق ضغط من النهاية المفتوحة يتسبب في تمدد هذا القوس وتحركه حركة تتناسب مع قيمة الضغط المطبق عليه، ويعود الأنبوب إلى شكله الأصلي عند تحرير الضغط. وزي ما حضراتكم شايفين، بوردن تيوب، ادي الجزء المفتوح وادي الناحية المغلقة ومتسابة حرة. ونتيجة لتأثر الضغط تبدأ تحرك مجموعة من التروس، وبدورها بتحرك المؤشر على التدريج. وده أحد أشكال أنابيب بوردن. سبايرل نفس الفكرة ونفس مبدأ عمل بوردن تيوب. هيليكال نفس الفكرة ونفس مبدأ العمل، لكن بيقيس بدقة عالية جدا. بيلوس أو المنفاخ هو عنصر قابل للتمدد، ويتكون من سلسلة من الطيات التي تسمح بهذا التمدد عندما يتم تطبيق الضغط من خلال النهاية المفتوحة، فإن الضغط يتسبب في تمدد النهاية المغلقة. البيلوس بيقيس بدقة ضغوط أقل بكثير من اللي بيقيسها بوردن تيوب، ودي فكرة عمل البيلوس، يتمدد بالضغط. ده في حالة الضغط بيتمدد، في حالة انخفاض الضغط بينكمش. وده شكل من أشكال البيلوس. الديافرام أو الغشاء يتكون من طبقة رقيقة من مادة مدعومة بإطار صلب. عندما يتم تطبيق ضغط على الغشاء فإنه ينحني بانحراف يتناسب مع كمية الضغط المطبق عليه. وهناك أنواع عديدة من المواد المستخدمة في الغشاء، مثل المطاط في الضغوط القليلة، والسيليكون في الضغوط المتوسطة، وكذلك الفولاذ لمقاومة الصدأ في حالة الضغوط المرتفعة. ويتميز هذا النوع بسرعة الاستجابة والدقة.
ومن خواصه أيضا عزل جهاز قياس الضغط عن التلامس المباشر مع المادة المطلوب قياس ضغطها، وذلك لحماية الجهاز من أضرار ناتجة من التلامس مع المادة أو من حرارتها. ويتم نقل الضغط من الغشاء إلى جهاز قياس الضغط بملء الفراغ بينهما بسائل مناسب. زي ما حضراتكم شايفين الدايفرام موجود في الحتة دي، والجزء ده مملوء بسائل للحفاظ على جهاز قياس الضغط. وده شكل للغشاء ناحية دخول الضغط، وده شكل تمدد الغشاء، وده شكل برضو من أشكال الدايفرام. المكبس، وهو من أكثر أجهزة قياس الضغط استخداما في الضغوط العالية والمنخفضة، ويكثر استخدامه في مفاتيح الضغط وبعض عدادات قياس فرق الضغط. مفتاح قياس الضغط بيعتمد في قياسه على المكبس. ادي شكل اسطوانة جواها مكبس وعمود لنقل حركة، سبرينج، مفتاح كهربي. في حالة زيادة الضغط بيرتفع المكبس ليلامس مفتاح التوصيل الكهربي. عداد قياس فرق الضغط بيعمل بنفس النظرية، مكبس، البستون، غرفتين، غرفة للضغط العالي وغرفة للضغط المنخفض. في حالة ارتفاع الضغط بيضغط على المكبس، يتحرك في ناحية الضغط المنخفض ليحرك بدوره مؤشر القياس. العناصر الكهربية لقياس الضغط، وهذا النوع يستخدم سلك معدني أو رقاقة من أشباه الموصلات لقياس التغيرات في الضغط، حيث يتسبب تغير الضغط على الرقاقة في تغير المقاومة نتيجة حدوث تشوه أو انفعال للمعدن. هي السترينج عبارة عن مقاومة متغيرة بتتغير طبقا للضغط المطبق عليها. نتيجة لتغيرها بيتغير المقاومة، تدخل على دايرة إلكترونية بتحول قيمة القياس إلى خرج من 24 ملي أمبير. وده فيديو بيوضح بعض البريشر إليمنت. طبعا النهاردة مجموعة من البريشر إليمنت. نتكلم عن البوردن تيوب، سبايرل، diaphragm، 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 برضه diaphragm، بيلو، ممتاز، أو بستون، سترينج جيج. وفي النهاية بتمنى تكون الحلقة عجبتكم، وإلى اللقاء في الحلقة القادمة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.